سلام الاصدقاء والصديقات بتوعي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش كتعاودوا؟ اليوم ما كاينينش حنا في الزنقه، كاينين في الدار. اليوم غادي تكون فيديو مختلفة على les vidéos اللي كنت موالفه كندير. كنت كنهضر، كنت كندير des vlogs ولا شي حاجه. اليوم غادي ندير فيديو شوية مختلفه، غادي نهضر لكم على اشنا هما الحوايج اللي خاصكم تجيبوا معاكم من المغرب اللي تلبسوهم في البرد. زعما اشنا هما الحوايج اللي تلبسو حنايا هنايا في البرد. انايا فاش كنت في المغرب كنت كنشوف بزاف ديال هاد les vidéos، حيتاش كنت كنشوف بزاف هاد les vidéos، حيتاش كندا كما كنعرفوا كاملين حنا المغاربة كنسمعوا كندا، كنسمعوا البرد، كنسمعوا الثلج، كنسمعوا بحال هاد الشيء. ولكن الصراحة الحقيقه فاش جيت انا نشوف هنايا راه ما كاينش داك البرد اللي كنت كنسمع عليه. راه كنت tellement خالعني البرد، كنت كنقول شنو هما الحوايج اللي خصني ندير، والاغلبيه كيقولوا ما ديوش معكم حوايج د المغرب وما تجيبوش معكم حوايج د المغرب هنايا، خصكم تشريو كلشي كيكون ناقص 40، ناقص 30، ناقص. صراحة ما عرفتش واش les provinces الاخرين كيكون فيهم البرد وهنا لا. انا هنا في تورونتو، ولكن شفت les vidéos تاع لا مونريال حتى هما كيقولوا نفس الحاجه. كاين البرد ولكن ماشي داك البرد. دابا انا فاش جيت tellement كنت مكبره البرد في عقلي، كنت كنقول راه vraiment غيكون البرد وكذا. فاش جيت هنا vraiment حسيت به ماشي معتدل، ما عرفتش كيفاش نشرح لكم، ولكن ماشي داك البرد، ماشي داك البرد بزاف. تقدروا الا لبستوا حوايجكم ما يجيكمش البرد. بحال نقول لكم الحوايج اللي كنلبس انا واللي زعما نتوما خاصهم يكونوا عندكم. المهم دابا نعطيكم 10 ديال الحوايج اللي تجيبوا معاكم لكندا، ولا 10 ديال الحوايج المهم اللي خاصهم يكونوا عندكم في الماريو في البرد ديال كندا. المهم يلا نبداو الاستعدادات لفصل الشتاء ديال كندا. غنقول لكم الحوايج اللي خاصهم يكونوا عندكم في الماريو. نبداو باول حاجه. اول حاجة خاصها تكون عندكم في الماريو صراحة سواء كنتو في المغرب ولا كنتو هنا راه بحال بحال، هما les sous-vêtements، هما دوك الحوايج ديال التحت. المهم بحال هادو هي كي خصهم يكونوا بحال هكا، المهم سخان شوية ولا شي حاجة بحال هادوك. Les collants غنوريكم بحالاش. المهم نتوما عرفتوا les sous-vêtements علاش كنهضر. المهم بحال هادو اللي كتلبسوهم تحت السروال هكا، كيكونوا بحال هكا مقطنين. هذا جبتو من المغرب حيت كنسمع vraiment كنت كنشوف les vidéos بزاف كيقول لك ما تجيبش حوايج المغرب. انا جبت كلشي من حوايج المغرب. شي تريكواتي اللي كنلبس تريكواتي ديال المغرب، جاكيطاتي كنلبسهم في البرد، كنلبس جاكيطاتي ديال المغرب. دابا نوريكم الجاكيطات اللي كنلبس هنا في البرد في كندا، في تورونتو، في ناقص بحال البارح كانت ناقص 17. ابغي نقول لكم واحد الحاجة، ماشي ديما كتكون ناقص 17، حيت راه شي واحد كيبقى يقول لي وانتم عندكم البرد، راه كنقول ماشي ديما عندنا ناقص 17 ناقص. فاش جيت هنايا فاش نشوف داكشي كان كيتسحبني حتى انا ما عندهمش الشمس، وديما عندهم ناقص 17، ديما عندهم ناقص 20، ديما بعض المرات كتكون صفر، بعض المرات كتكون ناقص 3، بعض المرات ناقص 4. بحال دابا حنا في ديسمبر مرة واحدة اللي كاينه ناقص 17، كانت تكون ناقص 7، ناقص 5. كيكون البرد ولكن ماشي داك البرد زعما تقدروا تلبسوا تريكو. انا اش كنلبس تريكو الغليظ، ماشي هذا تريكو ديال المغرب ديالنا، كنلبس فوق منهم جاكيطه ولا جاكيطه cache-col، les gants ضروريين هادوك نتاع الودنين حيت كيضروني ودنيا مع البرد. صافي السروال هو اللي كنلبس معاه بحال هكا، حيت السروال الا لبست جين ولا شي حاجة كيجيني البرد. المهم نقصت لكم، لا لا غير تبعوا معايا في الفيديو ما تخافوش، انا ما كنعرفش نشرح mais كنحاول نشرح لكم داكشي اللي انا كنت باغا شي حد يقولوا ليا. المهم هذا ضروري، هذا انا شريتوها من المغرب، ماشي حتى تجيو لهنايا عاد خاصكم تشريوها. نوريكم هذه شريتها في المغرب، هذا شريته في المغرب ياك. نوريكم اللي شريت في كندا شنو هو الفرق. بحال بحال هذا في كندا، زعما بحال جبتو ديال المغرب، بحال شريتو من هنايا، بحال بحال. المهم هادو اول حاجة غنبداو بها هما هادو les sous-vêtements كيخصهم يكونوا عندكم. الناس اللي كيجيو شوية البرد اللي زعما تريكو ما كيقدهمش، على التريكوات اللي كنهضر هما التريكوات الغلاض، اللي ما كيقدوش تريكوات الغلاض يقدر يشري بحال هادو اللي كيكونوا حتى هما سخان بحال هادو ويولي يلبسهم تحت التريكو. هذا اللي كيجيه البرد. بحال انا ما كنلبسهمش هادو، كنلبس نيشان تريكو جاكيط من الفوق. صافي هادي اول حاجة هما les sous-vêtements. حيدنا من هاد الحاجة الاولى اللي خاصها تكون عندك في la valise، اللي خاصها تكون عندنا في الماريو. المهم بحال بحال. المهم دابا نقولوا ثاني حاجة اللي خاصها تكون عندكم في الماريو ولا اللي خاصها تكون معاكم في هاد البرد نتاع كندا هما تريكوات. تريكوات، انا كاع التريكوات اللي جي، حيت انا جيت في وقت البرد، جبت كاع التريكوات ديالي من المغرب. هنايا شريت شي تريكو واحد ولا جوج من كندا، وراه نفس ال qualité ديال المغرب. donc انا دوزت البرد بالتريكوات ديال المغرب. زعما ماشي ضروري تاجيو هنا عاد تقلبوا على التريكوات، لا. المهم بحال هذا كنلبس، هذا تريكو عادي، كنلبس انا هذا وجاكيت من الفوق. علاش؟ عاوتاني نقول لكم علاش. حيت دابا هنا في كندا اشنو كيخصك؟ كيخصك تدرج من البرد غير في البلايص. مثلا بغيتي تمشي للبوس، بغيتي تمشي لل Subway، بحال هكا. الا كنتي بغيتي تمشى لبس مزيان من التحت، داكشي اللي قلت لكم. اما الا بحال هكا، راه كاينين الناس اللي كيلبسوا تيشيرت، كيلبسوا جاكيط نتاع الثلج وكيخرجوا، حيتاش وقت في كتدخل البوس كتلاقاه سخون، كتدخل ال Subway كتلاقاه سخون، اي بلاصة مشيتي لها كتلاقاها سخونه. فاش جيت انا هنا بعدا شوكاني ديك السخونيه، اللي كندخل شي بلاصة وكنلقى السخونيه سخونيه. مثلا هذا كنت كنمشي به للمدرسه، بحال هذا كندخل كيجيني نموت ديال الصهد. ال prof مثلا كيكون لابس تيشيرت، حيت راه tellement كيكون الصهد راه ما يمكنش. البرد غا عندك غتحس به غير في الزنقه. الناس اللي كيتمشاو بزاف هما اللي يلبسوا بزاف. اما داك من الدار عندك البوس، ومن ال bus لل Subway، ومن ال Subway لديك البلاصة اللي بغيتي تمشي ليها، هنا فين غادي تحس بالبرد. هنا فين خصك دير هادشي اللي كنقول لك دابا، sous-vêtements، tricot. نكملو. انا كنلبس بحال هذا. انا بغيت نوريكم بحال هاد les exemples، نتوما راه تشوفوني في ال vlog اشنو كنلبس. زعما كنلبس حتى هذا، بغيت نوريكم comme quoi راه داكشي اللي كنلبسو عادي بحال في المغرب. هادشي اللي بغيت نقول لكم، هادشي اللي بغيت نوصل لكم، حيت انا فاش كنت في المغرب كان كيتسحبني راه شي حاجة راه كيلبسوا vraiment شي حاجة ما كايناش، ولا vraiment كيلبسوا بزاف، ولا شي تريكوات كيكونوا زعما مديورين على قبل البرد ديال كندا. ما كاينينش دوك التريكوات اللي مديورين على قبل ديال البرد ديال كندا. هادو راه شريتهم من المغرب. دويت بزاف tellement، حيت فاش جيت كنت tellement تصدمت بهاد القضيه، ما بغيتش زعما الناس اخرين يتصدموا. المهم ايوا صافي كملنا. الحاجة الثانية اللي خصها تكون عندك هي التريكوات. مثلا بغيتي تجمع la valise، جي تصنت الفيديو ديالي وحط داكشي كامل. الا خصوصا الا كنتي جاي في البرد، حط داكشي كيما كنقول لك، والله ما غتندم. ايوا مني سالينا من التريكوات كنجيو للجاكيت. ديك اللعبة تاع ما تجيبوش الجاكيطات ديال المغرب ما غيديروا لكم والو هنايا، ولكن في الثلج، في داك البرد -20 ناقص، مثلا الا كانت 0، الا كان -1، -2، -3، حتى -7. انا عندي حتى -7، كنشوف -7 كنخرج غير الجاكيطه ديال المغرب هي باش كنخرج. غتولوا تشوفوني وتشوفوني في les vlogs، غتشوفوني في ديسمبر، غتشوفوني في جانفي، غنخرج بالجاكيطات عاديين ديال المغرب اللي شريتهم من المغرب. غنوريكم وحده كنلبسها بزاف الا كانت الشتا، الا كان ديال المغرب vraiment. بلاتي بلاتي. عندكم هاد الجاكيطه كنلبسها بزاف، هادي كنلبسها الا كانت الشتا، الا كان البرد. المهم هادي كنلبسها vraiment بزاف. هادي حتى هي من المغرب، شريتها من المغرب، جبتها معايا، هي اللي كنلبس. عندكم هاد البيضة، هادي شريتها من هنايا، ولكن راه je pense كاينه بحالها في المغرب. هادي جاكيطه عادية ماشي ديال الثلج ولا شي حاجة، دوك اللي كيكونوا -30 وداكشي. هادي جاكيطه عادية ديال الخريج نتاع كل نهار. بلاتي واش كنصور؟ كنصور الدخلات. المهم عندكم هادي حتى هي، بلاتي هادي حتى هي ديال الخريج ديال كل نهار. هادي الصراحة عمرني لبستها، يلاه شريتها من مونغو، يلاه شريتها، ولكن فهمتي حتى هي نلبسها للبرد، زعما ماشي ضروري. المهم je pense وصلتكم l'idée، نتمنى تكونوا فهمتوني. هادي حتى هي كنلبسها دابا في ديسمبر في البرد نتاع -7 ناقص هذا. عندكم حتى هادي، حتى هي هادي ما برد ما سخوناش بزاف، وحتى هي كنلبسها في البرد. كما قلت لكم كنكون لابسه تريكو من التحت، كندير الكاشكول ديالي وداكشي ديالي. كما وريتكم les jaquettes، راه قلت لكم هذوك هما اللي كنلبس انا، ولكن دابا نهضروا على الجاكيطه ديال بصح. فاش كيكون البرد بزاف، فاش كتكون ناقص كثيره، ناقص 20، ناقص 17، ناقص 18، بحال هذيك، كيخصكم شي جاكيطه اللي تكون بحال هكا. انا عندي طويله، vraiment عندي طويلة هذه فايته الركبه، هذه هي اللي كنلبس الا كان البرد بزاف، الثلج. هذه هي اللي كيهضروا عليها الناس بزاف les vidéos، كيقول لك كيخصها تكون. بلاتي نوريكم، هاهي هذه هي اللي كيهضروا عليها الناس بزاف، كيخصها تكون فينيا ناقص 30 بحال هكا. هادو هما اللي كيهضروا عليهم الناس بزاف، هادو هما les جاكيطات ديال هادو هما les jaquettes اللي خاصكم تشريو من كندا. هاد الجاكيطه اللي وريتكم دابا هي اللي خاصكم تشريو من كندا. اما داكشي الاخر الا بغيتو تجيبوه عندكم l'espace غير جيبوه معاكم من المغرب، ما تقولوش لا تمشي لكندا ونقلب. شكون اللي يضمن لك انك تجي لكندا وغادي تلاقى؟ علاش تضيع حوايجك اللي اصلا كاينين تما وانت تقدر تلبسهم هنايا؟ ما ديروش هاد الغلط نتاع تقولوا لا راه كندا عندهم جاكيطات في شكل، عندهم تريكوات في شكل. الا عندكم ال bagage غير جيبوا معاكم حوايجكم. من مورا الجاكيطه اشنو؟ احنا انت خارج، انت لابس التريكو ديالك، الجاكيطه ديالك، اش من مورا الجاكيطه؟ هي عندكم هما les bonnets. les bonnets ضروري، حيت كيضربك كتحس بالبرد في القلقوله ديال راسك. صراحة ال bonnet انا بدا كنحس بالبرد في راسي. عاوتاني نشرح لكم عاوتاني، راه ماشي ديما تيكون داك البرد اللي تحس به بالقلقوله ديالك راه، ولكن ال bonnet شي حاجة مهمه. انا كنلبس هادو ديال الصويره، المهم هادو تيكونوا زوينين ما كتحسش بالبرد. ايوا عندك صراحة كثرت عليكم الهضره، نلخص لكم la vidéo دغيا. دابا من مورا les bonnets عندكم les gants. les gants عاوتاني جيبوا ديالكم من المغرب، جيبوهم. انا الصراحة على كنهضر على l'expérience ديالي انا، كنلبس les gants المغرب اللي جبت من المغرب، وشريت هنا شي وحدين وشريتهم حتى هما عاديين بحال ديال المغرب. ما شريتش دوك تاع ناقص 15، ما شريتهم الصراحة حيت كيجيني ما احتاجيتهمش. les gants صافي كديرهم باش ما يجيكش البرد، صراحة اليدين كتحس فيهم بالبرد. ايوا من مورا les gants اش كيجي l'écharpe. حيتاش هنا يقدر بعض المرات يضربك البرد ولا شي حاجة، ولا حيتاش تقدر تكون كتلبسها تريكو بحالي، كيجيني البرد هنايا ولا هنايا. donc عندك هادو، عندك l'écharpe. كاين هذا اللي كيكون سخون بزاف اليامات البرد القارص، عندك هادو عاديين ولكن هادو حتى انا كنلبسهم في البرد، شتيهم تقدروا تلبسوهم باش ما تحسش بالبرد. صافي عندنا l'écharpe هادو الكاشكول، هادوك كنلبسوهم تا هما خاصهم يكونوا عندك. من بعد خاصهم يكونوا عندك التقاشر، la valise ديالك تا هما دير التقاشر حيت غيخصوك. واخر حاجة اللي هو الصباط ديال الثلج. الصباط تقدر عاوتاني تجيب صباطك، وهذا البنات تقدروا تجيبوا معكم les bottes ديالكم داكشي ديالكم كامل. ولكن مثلا فاش كيكون الثلج ولا من مورا الثلج كيكون داك بحال كتكون واحد la matière كتزلق، هادوك كيخصك ليهم les bottes ديال الثلج. صراحة داك العام انا لبست ال bottes ديال الثلج ديال هاد العام كامل، زعما من ديسمبر لهاد ديسمبر لبست les bottes ديال الثلج ديالي مرة واحدة فاش كان الثلج. الصراحة داك العام انا ما عشتش الثلج بزاف، alors que جيت في le 1 ديسمبر، دابا انا le 1 ديسمبر ما عشتش الثلج بزاف. هذاك خرجت به شي مرة واحده، ولكن هذاك vraiment كيكون سخون، كتحس بالسخونيه في رجليك، تلبس غير القشرات ديالك وهذا تدخل كتحس vraiment بال botte ديالك كيسخن، vraiment كيسخن بحال داك. عاوتاني داك ال botte ديالي كنت مشيت به للمدرسة كنت حسيت بالمود ديال الصهد فيه. Donc كيخصك الا بغيتي تمشي شي بلاصة سخونه، هذا كيخصك تدي معاك صباط اخر ولا شي حاجة بحال هكا، حيت تيكون vraiment سخون وما كتزلقش به. ردوا البال في الثلج، حيتاش الزلق كاين، خصوصا من مورا فاش كيطيح الثلج وكيولي داك الدنيا مغيسه وداكشي، وكيبقى غير داك اللي كيزلق. Vraiment ردوا البال. المهم انا غادي نوري لكم دابا. المهم ها هو انايا ال botte ديالي، شوف باش تعرفوا ما لبستوش بزاف. هذا راه عندي دابا عام. المهم شفتوه كيكون حتى هنايا كيكون imperméable هنايا، باش الا كانت تطيح الشتا ولا شي حاجة بحال هكا يكون بحال هكا، كتسمعوا؟ المهم يكون بحال هكا، يكون عالي. انا كيعجبني يكون عالي. المهم وشتوه كي كيكون من الداخل كيكون vraiment مقطن. هذا ما غتحسوش بالبرد فيه وما غتزلقوش. انا ما زلقنيش. كاينين شي ناس اخرين كيكونوا عندهم شي وحدين فيهم بحال الشوك، بحال هذا كيكون فيهم بحال الشوك، باش زعما فاش تحط رجليك كتشد مع الثلج. فهمتوني اش بغيت نقول لكم؟ صافي هادشي اللي كاين. نسيت اللي انا كيضروني ودنيا مع البرد، وشحال من واحد كيضرو مع ودني مع البرد. هادو vraiment حتى هما من الضروريات. انا بعدا عندي باش نخرج هذا ضروري يكون معايا. كاين انا عندي هذا، كاين واحد اخر كتكون كديرها غير هنايا، كيديروها بزاف الناس ديال كندا، كيحطوها على ودنيهم بحال هكا، حيت déjà كتكون داير ال bonnet مثلا، كتكون داير bonnet بحال هكا ياك، وكيديروا واحد اللعيبة من تحت ودنيهم. انا الصراحة ال bonnet ما نلبسوش بزاف، ولكن هادو خاصهم يكونوا معايا دائما. صافي هنا كتسالى la vidéo. J'espère نكون نفعتكم ولو غير شويه. و الا تفرجتوا في هاد la vidéo تجيبوا داكشي كيما هو، كيما قلت لكم. J'espère ما نكونش نسيت شي حاجه، ولكن راه عطيتكم كاع les informations. وكما قلت لكم اللي عنده شي حوايج وبغى يجيبوهم معاهم، كيقول لا راه هنا كندا راه عندهم شي حوايج، قلت لكم غير الصباط والجاكيت اللي ما تشروهمش من المغرب حتى تجيو هنا وشريهم. ونتمنى la vidéo تكون نفعتكم وصافي هادشي اللي كاين. المهم بغيت نوريكم مثلا اليوم حنايا شحال، ديسمبر 13 ياك، ديسمبر 13، الجمعة ديسمبر 13، شحال عندنا؟ هاهي -4، -4، وعندنا شميشه وال ressenti -9، وعندنا شميشه، هاهي شميشه اكيد برد، ولكن ماشي داك البرد اللي كنهضروا عليه. الصراحة فرعت لكم راسكم بنفس الهضره، ولكن بغيت نوصل لكم الفكره، j'espère نكون وصلتها لكم. ايوا كما نقول لكم كاع عندنا هيا مثلا غدا zéro غتهبط، سمحوا لي. المهم مثلا عندنا zéro غتهبط توصل لي عندنا -9، هنا عندنا شتيوا عندنا 3 غتهبط تولي -3، الاثنين غتكون 7 درجة، شفتوها غتكون غتهبط حتى ل2 غتكون شتيوا. هنا عاوتاني 7 درجة، هنا 3. شتي الجمعة الجاية كاين الثلج غتكون -1 حتى -5، غتهبط حتى -5. ايوا السبت عاوتاني غتكون 4 درجة، غتهبط -7، صافي مشى الثلج. عاوتاني السبت الجاي هتكون 5، ولكن غيوصل حتى -10، وكاينه شميشه. صافي بحال هكا. شتي راه ما عندنا الثلج، ما عندنا لا الثلج ما عندنا لا والو. Donc ما تخافوش من البرد. كما قلت لكم داكشي اللي قلت لي، سمحوا لي، داكشي اللي قلت لكم تجيبوا معاكم جيبوه معاكم، غينفعكم وبزاف. ايوا بسلامه، ما نكونش عاوتاني ثقيلة على قلوبكم. يلا بسلامه حتى الفيديو الجاي. J'espère كنتمنى نولي ندير لكم بحال هاد les vidéos اكثر ونفيدكم شوية اكثر. Les vlogs كتعيشوا معايا، كتشوفوا الجو كي داير داكشي، ولكن ماشي بحال الا كنعطيكم des informations بحال هكا. وصافي يلاه بسلامه.